السلام عليكم بنات، السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. نعمل كيما نشوفوا même la vaisselle حطيتها ليه. شنو les assiettes باش نخرجها ميتو نعطيها ميتو parce que j'en ai trop، ما ديتها والو. سلام سلام دحمان، دحمان دير les vidéos هذوك نلصقهم في بعضها ميتو et tu me l'envoies s'il te plaît، merci. خير السلام. En fait نقول لكم البارح والله اقسم بالله كي شفت les photos تاع الطفل هذاك اللي تحرقيتو راح ليا النوم et tout. وفيك نشوف في البلاد كامله تحرق، يطفيو مني، يروحوا من هنا يلقاو من هنا. ما رقدتش ليله كامله، ما رقدتش. نجمه نسيم bon je vais changer un peu معاكم et tout parce que نهضروا على الحريق، على هذيك على هذيك على هذيك، ونبدلو شويه شويه حوايج. نديرو كاطو اليوم. Bon لا اله الا الله محمد رسول الله. Je cherche quoi؟ J'ai plein de gâteaux mais bon ندير gâteau quand même. البنات اسلام مجدة بون فرغاس. Bon راح ندير لكم اسهل غريبيه، اسهل غريبيه عرفها التاريخ تاع les vieilles تاع بكري، مش تاع درك، مش تاع les jeunes. اقبلوا عليها وخلاص. Bon je sais pas كيف ندير باش نقابلكم البنات. Ouais تشوفوني هكا نبدلو شويه la routine. شفتو شوفوا البنات انا لبست حجاب انا غنلبس بالطريقه تاعي tout doucement، فهمتوا؟ ما نقدرش supporter plus que ça، انا غنلبس tout doucement. واني عزوزه راني مش صغيره يعني باش يشوف هنا. شوفوا اللي درت بزاف انا البنات tout parce que la robe كانت محلوله بشويه عليا. المهم البنات نبداو نحطو كيله. انا نقول لكم هذا السكر مش يعني سكر glace ولا حاجه، non سكر c'est tout، سكر عادي. شوفوا البنات شوفوا انا ما حطيتش الكيله كامله allez on va dire نقصوا منها كيما هكا الكيله هذيك باش ما تجيناش حلوه بزاف. Après c'est à toi de voir si تحبيها sucrée plus ولا لا. دوك نهضر معاكم البنات. Voilà اسهل غريبيه، اسهل غريبيه هذه هي. شي خاطيني يغبو هذاك الشيء هذاك كامل، خاطيني je sais pas يجيني داك الشيء تقيليتو ما عرفتش parce que j'ai pas grandi avec. كيله تاع زيت voilà نخدموها هيك شويه. اسهل غريبيه خلاص، اسهل غريبيه. تحبوا ديروها في خلاط ديروها، vous êtes pas obligés ديروها كيما انايا. انا نحب نخدم هكا l'ancienne، نخدم في القصعه tout ça، mais نتوما تقدروا يعني ديروا مشكل. خلطوا juste un tout petit peu شويه هيك السكر يذوب، même pas يذوب en fait يدخل في بعضها c'est tout. J'ai déjà fait plusieurs fois tout le temps et j'ai jamais eu de problème avec الغريبية. وهذه يعني أسهل غريبية البنات المبتدئات، يعني أسهل غريبية. واللي عندها سكر glacé ديرها ما كاين حتى مشكل. سكر glace أنا اللي رحت فيها. قبل كمان نشوفوا ال moustiques واش دار ليا، أقسم بالله عندي trop de moustiques. Bon, j'ai pas reçu la cuisine. En fait, j'ai annulé la cuisine. Pour l'instant, نقول لكم على ما pourtant مكسرة et tout ça la cuisine تاعي. Normalement ما نهضرش شي، انا حبيت ندير حاجة للبنات voilà tout simplement. Donc j'attends un peu pour la cuisine. Normalement البنات انا موالفة ندير، وما عنديش شكون يحكمني c'est pour ça. ولادي ما يحبوش. اقسم بالله فريد جعفر منظم خير مني. انا نضحك البنات تاع دينا. D'habitude ندير يعني زوج كيلات، والله اعلم، ça dépend. انا تخربط في راسي بنات، ما تديوهاش مني قد صواب ولا حاجه، راني ça va pas في الدماغ تاعي على جال بلادي اللي ما تدي. والله البارح بكيت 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 بكيت، يعني حتى شبعت، يعني ما بيدي حيله، ماناش قادرين نديرو حتى شي. حنايا والله نضروا اكثر من تاع البلاد. نقول لكم علاه، نتوما sur place يعني قاعدين الدنيا كاملة هلكتها، معليش، c'est pas grave. هذا ال deuxième، يعني راكم قاعدين تشوفوا في الشيء اللي قاعد يصرى كل، راكم تميت quoi، mais حنايا بعادي tout ça nous fait mal au cœur pour nous. نسيت، انا قلت لك ما تديوش عليا، راني رحت فيها. انا حي عليا، الناس توجد à l'avance. عندي des verres mais كبار بزاف les verres هذوك، خصني نشري وحيد صغار شويه، وانا حابة juste ندير شوية c'est tout باش نعطيكم c'est tout البنات. وا ولادي وبناتي، حابة juste نكسر لكم la routine هذيك. Voilà واش حنا نهضر لكم، بلاد تحرقت تحرقت، بلاد خلات خلات، عندنا الرئيس الله غالب سي الله غالب، عندنا حكم فاشل oui، عندنا حكم فاشل oui، parce que الرئيس اللي ما يخرجش وما يهضرش على بلادو، ما يديفونديش على بلادو. حازلنا غير الملك والمغرب ونعرف واش دخلنا حنا في الملك والمغرب. ماكش حاب تحل الحدود، ما تحلش، حاب تحلها حنا c'est tout. هنا هذا هو المشكل. جات الكورونا، الاكسجين، bon وقلنا معليش نعقبوها نعاونوا بعضها، بصح توصل في الحرايق هذه كل وما كان حتى واحد من الحكومة يخرج، ni وزير يخرج، ni رئيس يخرج. Quand même on est في غابه ou quoi. والله ولينا كيما الغابه، ولينا كيما الحيوانات المفترسه، parce que على حسب واش قاعدة نشوف انا، كيما قتلوا هذاك البارح وحرقوه، يعني و l'État ما دارت والو، يعني سناو le pire، سناو حوايج بزاف تصرا في البلاد. انا نقول لكم صح، ما حبوش يتحركوا بوالو، ni ماكله، ni رحموا الناس، ni خرجوا القواطن. عن بالكم صرات هنا في فرنسا المقلب هذاك، ابو الرئيس tout de suite يخرج، الرئيس normalement يخرج يخطب. هيا سيدي الرئيس هذا اللي عاملينه حنايا، عاملينه juste يقعد c'est tout. الرئيس هذاك، الرئيس في الحالة كيما هيك ما يخرجش في الحريق هذا والدنيا تقلبت وخربت لكن ما عملكمش وما يخرجش الرئيس. ما انا دايرين رئيس حنايا، ما عندناش دولة. انا نقول لكم صح، ما عندنا حكومة ni والو. تحياتي للشعب وتحياتي للجيش، وهزوا بعضاتهم. خاصكم تعجنوها شوية البنات هكا، مش كيما الكاطو اللي ما تعجنوش، هذه تعجنوها هيك شوية، تدخلوها العجينة. انا شفت الطيارة هذيك تاع فرنسا، هذيك زوج طيارات اللي جابوهم يتوه سباق زهره سباق، والله je sais pas y a rien. ودرك سباق، والله قلبي دات لي une boule d'angoisse. نقول لكم علاه كيفاه، نهار كامل نعتو عندنا السلاح وعندنا هذيك وعندنا الطيارات وشرينا ماشي هو وشرينا ماشي هو، يا ربي. ونشوف الطيارات هذيك اللي بعثتهم فرنسا تاع الماء هذيك باش يطفيو، كيفاه تزاير بلادنا هذيك كاملة ما عندهاش طيارات تاع شو حنا حكومة تشعل c'est tout ما تطفيش quoi. ما فهمتش انا كيف الطيارات هذوك اللي طفيو ما كانش عندنا في الجزائر، c'est incroyable ça. ما علينا، انا نقول لكم صح كي نسمع زدناه. المهم راك شفتوا البنات، كيلة تاع سكر ناقص منها شوية، وكيلة تاع زيت، وثلاثة كيلات تاع فرينه. نشوف واحد journaliste والله البارح والله عجب، حبت فيه les journalistes، حاشا مش كلها، ما نهضرش عليه كلها، والله عجب. حط راح في البالكون هكا قدام الطابله تاعو وما حشمش، مصور هيك الماكلة هيك في الطابله تاعو. وقاعد هكا. سلام الحباب. هذه الخدمة تاعك. ما هضرش على ال journalistes كلها، حاشا، كاينين يخدموا خدمة الحباب. والله هذاك حيرني. ايه franchement عجبو الحال. Donc depuis quand نعتو الماكله؟ Ça se fait pas تاع الناس نعت الماكله. حنا هضرنا فيها المشاكل دي، ça fait longtemps. حنا قلنا ما نعتوش الماكلة parce que عيب واحد ينعت الماكله، parce que واحد عنده واحد الله غالب عليه كلش، و surtout في ظروف كيما هذيا، الناس قاعدة برا ما عندهاش وين تسكن، وانت تنعت لي الماكلة يا خويا، وانت journaliste، واش مستوى عندك نتايا؟ دوك نحط الاسم تاعو تحت نتلاشيه. Juste حبيت هذيك المرة كي واحدة هضرت، ما شكون هي، هضرت قالت عندنا قطعفوها بالك ما عقدتش على الاسم تاعها، قالت لك حنايا عندنا افشل رايس. خرج قالها مازال غير العاهرات يهضروا، العاهرات العاهرات، وما ام دايرين حاجة البلاد. واش اسمها هذيك الطفلة هذيك نرماد ولا واش اسمها هذيك اللي قاعدة تدي في les colis et tout ça؟ حبات نموت عليك. سمحوا لي انا ما شفتش. عايش، merci beaucoup. والله كون جابوا تاع العاهرات يحكموا c'est mieux. انا نقول لكم صح، حشا، parce que الجيش مسكين، العسكر، y a rien à dire، franchement راهو يدير في الخدمة تاعو bien. انا جاي البنات. وانا عندي البلاطو هذا البنات، ما نقدرش نكسيبارا منه البلاطو هذا، parce que ال plateau هذا تاع جده، قلت لكم عنده 15 عام et tout ça. والبنات malheureusement البلاطوات هذو ما تلقاوهمش، parce que درك خاصكم ديروا ال papier هذاك وما نعرفش شنو هو باش ما يلصقهمش. Mais هذوما البلاطوات ils sont bien parce que ما يلصقوش. Voilà، donc شوفوا البنات، ديروا هيك، تكعبروا هكا برك. المرة الجاية ندير لكم تاع الفرشيطه بالشوكولا، هيك ساهله خلاص، ديرها بواحد الطريقة ساهله خلاص. Bon، ديروا كويرات هكا، ها البنات، facile خلاص، يعني ما تاخذلكمش الوقت خلاص. والله نقول لكم صح، يعني القلب تاع القلب يخرج، القلب يخرج. انا والله اقسم بالله استناو نجيب، يا ربي نقدر، parce que هذا الخيط هذا يقلبني انا، طيحني تاك، طيحني مش حيهزني. Bon البنات، ما عنديش القرفه مرحيه، juste نعطي لكم الديكور كيف يجي. القرنفل مليح، القرنفل مليح كلش، surtout en ce moment هذا خاصكم vraiment تاكلوا القرنفل. انا نقول ماشي الحكومة اللي تحرق، parce que البلدان بزاف تحرقوا. راني نعطيكم الفيديو تاع البارح. شوفوا البنات كيف تجي، ها فهمت؟ شوية قرنفل ولا قرفه ولا شي عندكم وخلاص. بصح مش قاعدين يديروا فينا، يعني الحكومة كي شغل يقولوا لنا موتوا موتوا احنا نتفرجوا فيكم. يعني احنا ما عندنا رايس، ما عندنا حكومه، ما عندنا rien du tout، ما عندنا والو، عندنا rien. انا البنات واش نقول لكم، تقدروا ديروا هكا، بصح هذيك فيها خدمة اخرى. المرة الجاية نعطي لكم البنات، c'est autre chose، هذيك تجي une autre pâte. يعني هكا البنات، نعرف اذا كان قاعدين تشوفوني ولا لا. خاصني نديرها لكم تاع الشيكولا هذيك ونديرها لكم كيما هكا البنات هكا. وين الفرشيطه؟ شنو الفرشيطه؟ الكوزينة مكسرة et tout ça، laisse tomber. والبنات ديروا تحكموا هيك فرشيطه كيما هكا، ولا لا دخلت فيها لهنا هكا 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 هكا. شوفوا البنات، وانتي تجيبوا هكا، ها تقدروا ديروها هكا ديك البنات، فهمتوا؟ ها شوفوا البنات، تحبوا تحطوا فوق منها الحلوى par exemple قرفه ولا اي حاجة. شوفوا الغريبيه هذه البنات، même pas نقول لكم واحد الحاجه، même pas 5 minutes طيب، tout de suite juste تولي juste un peu تصفار، c'est tout، c'est vite fait بنات، c'est pas dur et tout. Bon سمحوا لي tout ça ما عرفتش ندير retour parce que خاصني ندير حاجة في القناة تاعي. En même temps مع حبيت نكسر لكم la routine شوية تاع نهضر لكم على الحريق ونهضر لكم على الدب وهذاك الشيء اللي صاير et tout. نتوما كعبالكم بها كلشي اللي صاير tout ça. نقول لكم صح عندنا حكم فاشل، حكم فاشل، وما تسناوش يدير لنا اي حاجة de pire. اي حاجة تحب عندي message نعقبو message. شوفوا البنات هذه نقول لكم راح تصرا في كل بلاصة. شوفوا وبالزيره هضر حوايج بزاف، بصح هذا كاين حوايج جهيه وكاين حوايجنا والله اعلم. شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، les barrages les fumoirs خاصكم تسيرفييهم parce que راح يديروا لكم الرهج فيه باش ليش ال barrage هذاك يموت، فهمتوا؟ باش تسيرفيو تاعك خاصكم تسيرفيو الغابات تاعكم. ما تعاولوا حكومة لا والو، ما بقيتو تعاولوا حتى لا واحد. نقول لكم صح même الماء تاعك قدر امداح يديروا لكم فيه الرهج تاعك باش تشربوه باش تموتوا. واش كاين تانيك؟ هذا الشيء على حسب واش قال بالجزيره، وبالجزيره قال حوايج بزاف على الحراق هذه ça fait quelque temps وخرجت صح. Donc moi je crois. واش كاين تاني؟ قال لكم على les pompes d'essence، خاصكم تعسوا les pompes d'essence وما تعاولوش على الحكومة parce que une fois على بالكم la pompe d'essence كي تتفلق على بالك واش تدي، قادرة تدي toute une ville معاها، يعني السكان هذوك اللي حداها كل تروح فيها، يعني la pompe d'essence على بالكم. واش كاين تاك الانابيب تاع الغاز، حوايج كيما هاك اللي تفلقوا tout de suite و tout ça. وعندكم على رواحكم، عندكم على رواحكم. و attention ديال الفتنة، attention الفتنة، نحبوا بعضنا الكل، وحنا قبيلي ولا شاوي ولا عربي ولا مصابي ولا يهودي عربي ولا ما عرفتش هو، حنا الكل des Algériens وكيف كيف، سواء مسلم ولا مش مسلم اللي في الجزائر. حنا فينا الكفار وفينا المسلمين في الجزائر، bien sûr ماناش 100% مسلمين، حنا كل des Algériens وكل des Algériens وكل نحبوا بعضنا وما عندناش فرق، وعندنا علام واحد نهزو c'est tout، ولا اله الا الله محمد رسول الله. هذا واش راح نقول لكم البنات، حبابي حباباتي. Voilà البنات هذه الغربية تاع اليوم vite fait، وجربوها vite fait البنات. عندكم زيت، عندكم سكر، فرينه، vite fait تعقبوا الوقت vite fait، وتجي بنينه وتجي تذوب في الفم وحدها. جربوها وقولوا العزوزه كذبت علينا. Voilà البنات نحبكم وتعليكم، وخاصني voilà البنات سمحوا لي ال message يعني بزاف ما شفت، سمحوا لي c'est tout بدي رايحين فيها. Bon نحبكم بنات، نموت عليكم. شوفوني حاكمه بمسك la robe تاعي باش نتحل. هيا bisous حبابي، bisous بناتي. هيا البنات voilà الغربية تاعي طابت. Voilà comment elle est. Voilà البنات بيضاء، c'est normal تتشق، اي غربية تتشق. Voilà البنات، voilà bisous. نشرب القهوة تاعي.